فضيلة، فضيلة. نعم كرومي. تعالي ساعديني، خلي ادخل جوا. ايش عجب، مو جو بالحديقة الصبح كلش حلو. حلو حلو، بس مو الواحد مثلي مشدود بهالكرسي. ايش عجب، شو مبين اليوم مزاجك مو زين. يا معودة، زين مو زين، من يسأل عن واحد مثلي بهالزمن؟ ليش، صاير شي؟ لا، ما صاير شي. يلا ساعديني عيني. زين. فضيلة. ها أكرم، رايد شي؟ لعد فضيلة وين؟ طلعت يم الجوارين، باكر عندها امتحان انجليزي. آه طيب، وانت شلونك بالكلية؟ ماشية مثل ما يقولون. وش دا تقرا هسه؟ اي شيء، اي شيء يوقع بيدي اقراه، المهم الوقت يمر. أكرم، ليش ما تستغل وقتك؟ وشلون استغل وقتي وانا على هذا الكرسي؟ بالكلية ما كانت عندك اهتمامات؟ كانت احلام كثيرة، بس هواية احلام تصير وتنمو، بعدين تتهدم وتنسي. وهسه؟ اذا تسمحين انسة، تساعديني وتدفعين. مساء الخير. اهلا اهلا، تفضلي. اسفة تأخرت. اسفة تاخرت، كالعادة نص ساعة تاخير. ايش اسوي يا اكرم يا عين؟ بالنسبة لي حاسم امري، تخرجت من الكلية وجاهز. اني همين. يعني اروح اكمل اوراق الجندية وانا مطمئن؟ ليش لا، عندك شك؟ تدخل ولا؟ لا فضيلة.